عندي واحد صاحبي يخدم هنايا، دوك يجبد لك ال S12 خفيف ظريف. دومونداو هذه في ال dossier تاع l'AADL، sinon لا ما نديرونجيك. وش بيهم ثقال؟ واش ماشي قلت لي خفيف ظريف؟ صح هذه عندك الحق، بصح ما تنسايش بلي رانا في رمضان. Alors النهار الاول تاع رمضان يجي vrai ثقيل. اوه خويا دحمان، السلام عليكم، صحة رمضانك خو. الله يسلمك خو. يا شريكي rendez-les services يرحم باباك، خرج لها certificat social. ما عندك عمو، انا ماشي social، واش راك؟ والله نقولوا حمد ولا والشكر لله. واش خاصك؟ او قريب يأذن. رانا ولا غير هنا بعثوا لي البارح l'AADL. الدار. اخويا قريب يأذن بصح. دارك. شوف بعثوا لي باش نخلص la troisième tranche تاع l'AADL وخصني S12 en urgence. OK، اعطيني la date. Le 6 novembre 19... Naissance. Le 6 novembre 1993. 06. Novembre 93. No. Novembre 93. Vam. Novembre. بر. 93. 3. 90. اي دحمان نحكي لك بلاك. Non. اه. كيفاش يقولوا بوراك en anglais؟ ما على باليش كيفاش قولوا بوراك. ولا راه نخدعو direct. بوراك en anglais. البوراك. وش فيه؟ ولا غير jamais ضحكت كيما اليوم. ايا عمو خلينا ال S12، اقسم بالله غير علينا الحال. سهيلة. وشنو؟ اصبر عمو، خلينا ال S12. دحمان كيفاش قولوا Non. بوراك؟ تفضلي. انا تشوفنا، انا صحيت، السلام عليكم. ماشي حبيبي، صحاب طورك، تهلا. ايا activez باش نلحقو باش ندفعو.